بالنسبه للتينغا اللي هي لاصوص ديال الدجاج ديال التاكوس، هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو باش يمكن نصاوبوها. انا هنايا كما كتشوفوا ديجا عندي الدجاج طيب في البويون تاعو من بعد تشوفوا الفيديو، ومفرتت بهذه الطريقه هذه، يعني ديسميغا كما كنسميوه، جونغ ستيلاي باغي. بالنسبه للخضره عندي هنايا واحد البوغو مقطع اون رونديل دياغونال. الشكل بطبيعه الحال ما مهمش، اللي مهم هو لا طي ما يكونش غليظ بزاف، سي تري امبورطون. جينيرالمون كنستعملوا البصله البيضاء، ما كنستعملوش البوغو، ولكن انايا بوغ دي ريزون بيرسونيل ما كنستعملش البصله من الاساس. ولكن باموس ما كيكونش شي تغيير كتير، يعني باش ما نقولوا ما كيتغير والو، لو ريزولتا سي لو ميم. عندي هنايا واحد الطرس ديال الثومه هاشي، ولا نقدروا نحكوه سي لا ميم شوز. بالنسبه للثومه اساسي هو نقدروا نزيدوا يعني درس اخر ولا جوج، ولكن اللي معقول هو اننا نستعملوا دي كونتيتي اللي هما يعني لوجيك باش يكون واحد ليكيليبر في لاغوسيت ديالنا. هنايا عاوتاني عندي فلفله حمراء وخضراء، ولا عندكم صفراء سي بوكو ميو، سي بور لا كولور وحتى لا دوسور ديال، حيت لاصوص غادي تكون حاره، داكشي باش كنديرو فيها واحد شويه ديال البوغو على حتى ديك لو كوتي دو كي ابورتي هذاك داك لو كوتي يعني سكري ودو. وهنايا عندي لا بيغي طوماط، لما نشريوها ولا نصاوبوها، يعني السيفي باش نديرو في واحد الكاسرونه، قاع ديال الكاسرونه زيت العود، واحد شويه ديال الثومه، واحد شويه ديال البصله، يعني شي حاجه بحال هكا، ونديرو عليها ماتيجه نقطعوها يعني غليظه، ونغيسوليو الماتيجه ديالتنا في الزيت شويه سخونه، اتونسيون ما تحركش لينا. ومن طبيعه الحال نزيدو عليها واحد الورقه ولا جوج ديال البازيليك الا عندنا، سا سي تري امبورطون. ولا ما عندناش يعني نديرو واحد شويه ديال الزيترا، ونمويو واحد شويه بالماء ولا بويون اللي عندنا، ونخليوها تقريبا واحد 30 دقيقه في عافيه مويان، ومن بعد نميكسيو كلشي، ميكسيو كلشي. والوقيته فاش نميكسيو يعني فاش تريدوي بزاف، باش يكون عندنا في الاخير هاد النتيجه هادي، يعني تتكون بيغي ديال الطوماط. وهنايا عندي واحد سكون ابل صلصه بارا تاكوس، يعني صوص سبيسيال ديال التاكوس. يمكننا نشريوها يمكننا نصاوبها، انايا كنفضل نصاوبها لان واحد في لا روسيت اوريجينال فيها واحد لا سيغناتور ديال البيكون. بور موا سا مانتيريس با، يعني كنحيد هاد لابارتي هادي وكنصاوبها. دابا ما غاديش نقولها شنو فيها، وغادي نقولها في الوقيته فاش غادي نبداو تنمونطيو لاصوص ديالتنا، باش ما يكونش الفيديو عندي طويل بزاف، يعني ماشي شي حاجه كثيره، يسوفي باش تكون حاره وما ندخلوش في لي ديتاي، حيت واخا نبغيو نصاوبها باغي سي ان بو كومبليكي، حيت مثلا في المكسيكان كيستعملوا دي غاسين وديال الحار اللي حنايا بريسك ما عندناش. حنايا اللي نقدروا نديرو هو الهريسه باغ اكزومبل، اون غروسو مودو. وبطبيعه الحال غادي نستعملوا البويون ديال الدجاج حتى هو غادي يدخل في لاغوسيت. ودابا بلا ما نطاطلو ندوزو لطريقه التحضير وليكسبليكاسيون ديال كل حاجه. اوكي، اول حاجه غادي نبداو بها هي غادي نصوتيو الخضره ديالتنا في هاد الطنجره هادي. كما كتشوفوا انا درت هنا الزيت ماشي كثيره، وانما يعني خصها تكون مكوفريه جميع لا سوبرفيسي ديال البوطه ديالنا ديال الغيسيبيون. غادي نصوتيو الخضره ديالتنا، غادي نبدا بالبوارو وشويه ديال الثومه. لقيت فاش قبل ما يتحرق ليا الثومه غادي نزيد البوارو ديالي، ومن وراها غادي ندير لا بيغي طوماط، لاصوص سبيسيال بور تاكوس، صلصه بارا تاكوس، وغادي نزيد من وراها الدجاج، ومن وراها غادي ندير البويون، سي تو. كما كتعرفوا صافي راه خديتو لا ديناميك، كندير واحد شويه الملحه وغادي نبدا. ما بطبيعه الحال ما كنقلبش على واحد لا كولوراسيون، يعني البصله
ولا البواغو، يعني يهبط يشرب السرموله ويهبط، ولكن ما بغيناش يتكلوها بزاف. صافي هادشي اللي كاين. اوكي، من بعد ما صوتينا الخضره ديالتنا كما كنشوفوا، وزدت لا بيغو دو طوماط ولا صلصه براتاكوس. دابا غادي نزيد الدجاج على فوا، يعني سون زوطوندر. غادي نعطيه واحد جوج ديال البيرات بين ما يشرب جميع لاصوص اللي كاينه في القاع. وغادي نزيد البويون تاعي. الا رديتو البال ما درتش اسميتو البوافغ لا العطريه الاخرى اللي كتكون. صافي في هذا النيفو هذا جو كخوا سي سوفيزون، حيت مازال غادي تريدوي مزيان. غادي تجينا بريسك بحال العماره ديال البسطيله، يعني ما غاديش تكون ناشفه، ولكن اون ميم طون يعني كتبان بانها صوص اكثر مما هي عماره. صافي دابا هي غادي نخليها تطلع واحد شويه، طلع سميتو لا طومبيراتور. الوقيته فاش غادي تغلى من وراها بواحد 5 دقائق، غادي نزيد شويه ديال الربيع بيرسيل هاشي. غادي ندير واحد جوج دورات ديال ديال البوفر دو مولان، وغادي ندير الكمون. وغادي نخليها صافي في عافيه تقريبا مويان غادي الهبطه شويه، ومره نبدا نحرك، حيت بطبيعه الحال اللي ما مزيانش في هاد لاغوسيت هادي هي انها نخليوها مثلا تلصق في القاع، حيت دابا كتبان تنيانيه، ولكن اون فوا غادي صافي غادي ديماري انه هذيك لاصوص سبيسيال ديال التاكوس كتعطي واحد لا كونسيستونس في لاصوص دغيا غير غادي تاخد التمبيراتور، غادي تبدا تجمع راسها. كيفاش غادي مره نبداو نحركوها شويه. اوكي، من بعد نص ساعه اكزاكتومون ديال الطياب، الريزولتا فينال هو هذا. كما كنشوفوا لاصوص ديالتها هي غيدوات مزيان ووصلت على هذا النيفو هذا، يعني لا كونسيستونس اللي خصها تكون فيها هي هذه اكزاكتومون. جو دي بيان اكزاكتومون، يعني ما نزيدو ما نقصو، هذا هو النيفو وصافي. سوا ديزون غير اما نستعملوها سوغ لو شون ولا نريزيرفيوها فخي حتى نحتاجوها ومن بعد نسخنوها ومن بعد ندريسيو. صافي هذه من جهه. من جهه اخرى مثلا في لا كولتور ديال التاكوس بالنسبه لي مكسيكان، حيت سي لوريجين ديما هما كيبريزونطيو 3 سورت ديال التاكوس في نفس البلا. كيديروا لا تينغا كما شفنا هي هذه، وكيديروا سكون ابل كوتينيتا بيبيل، يعني سي لا ميم ميثود، غير في عوض الدجاج كيديروا اللحم ديال لو بور، واحد لا بارتي في لو بور اللي هي اللومون. يعني لا ميم شوز، ما كيغيروا حتى شي حاجه، كيغيروا غير لا بروتين، تيغيروا الدجاج بلو بور سي تو. ولا تروازيام سورت كيديروا شي حاجه ديال البحر، غير اما كروفيت ولا لونغوست ولا مثلا ولا كالامار، يعني كيقطعوا دي طرونش كيدوزوه في لا فارين وكيدوزوه في لا فريتوز. الغامباس ولا الكروفيت سي لا ميم شوز. صافي، ومن طبيعه الحال كل وحده كتمشي بواحد لاصوص. مثلا لا تينغا غالبا كيسربيوها بصوص يوغور، يعني كيديروا ان يوغور ناتوريل، كيزيدوا عليه لو جو ديال سيترون ولا جو دورانج وكيخلطوا سي تو، هذه هي لاصوص يوغور. وبالنسبه للتاكوس اللي هما ديال البحر، سواء كروفيت او كالامار كما قلنا، كيمشيو بواحد مايونيز وصابي، يعني كيديروا مايونيز وكيزيدوا فيها الحار سي تو. هذه هي اون غروسو مودو لا بريباراسيون ديال لا تينغا كما قلنا، و بار لا سويت تاكوس اون جينيرال. جيسبر بانه لي زيتاب كانوا باينين، و على بروشين.
اوكي، بالنسبه ليا الريزولتا فينال هو هذا. كما كتشوفوا جي دريسي 3 تاكوس. الاول كما شفنا في لا روسيت هي لا صوص تينغا ديال الدجاج بور تاكوس. جو لي اكومباني افيك اون صوص يوغور، يعني تقبطوا واحد اليوغور ناتوريل وتعصروا عليه واحد شويه ديال الحامض. الثاني درتو في هذه الحاله هذه دي كالامار، تقدروا ديروا اي حاجه ديال البحر. جو لي باني على فارين قليتو، و جو لي اكومباني افيك مايونيز بيكونت. في هذه الحاله هذه استعملت الوسابي. بالنسبه اللي ما كيعرفش الوسابي، يعني هو كيتباع في لي سيرفاس على هذا الشكل هذا، اون بات، ولا في ليطا ناتوريل هذا سكينجبير، ولكن تيكون عنده نفس لا فورم. كنقشروه وكنحكوه في واحد لا سوبرفيسي تكون حرجه، وكيعطينا هاد لاباط. غير ان كونساي بالنسبه للوسابي كنستعملو غير شي شويه لانه سي ترو بيكون، و سي فاكولتاتيف دو فاسون. يعني اللي ما عندوش سميتو تقدروا نديروه في المايونيز نخلطو معاه شويه الهريسه، سي لا ميم شوز. و لو ترويزيام تاكوس يعني درتو تري سامبل، سا سي ديجيستيف، سا سي بور يعني لي فيبر. تاكوس يعني بالروكولا، لا روكيت، لاسكاس ديال الفرomage في هاد الحاله هادي بارميزون، اي يعني دي بتي كارتي ديال الطوماط. صافي سي بون. كنتمنى بان لا روسيت تكون عجبتكم وجربوها. على بروشين روسيت. تشاو.